السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كابتن خالد. معانا النهارده مستر الحسن. زي ما احنا شايفين دلوقتي بنعمل الاختبار بتاع ابعاد العربية. المفروض بيبقى خط مستقيم، بس انا بعد ما عملت الخط المستقيم رجعت عملتها بكيرف شوية صغيرين علشان نقدر نظبط معاه السنس بتاع الدركسيون، سنس الفرامل، البنزين، الدبرياج، ونظرتنا للمراية واحنا بنرجع لورا. زي ما احنا شايفين دلوقتي معانا المستر الحسن من السودان. طبعا شرفنا ونورنا هنا في القاهرة معانا. بدأ ان هو يتدرب معايا امبارح. خدنا الاساسيات، ميكانيكا، كهرباء، نظري، اساسيات الطلعة، دوسة الفرامل، البنزين، الدبرياج، الغيارات، الرجعة لورا، المرايات بتاعتنا، الدركسيون، زي ما احنا شايفين دلوقتي. وده التأثير النهاردة مع اول اختبار ببدأ ان انا اعمله مع مستر الحسن مع أكاديمية العالمي لتعليم قيادة السيارات. شعارنا مع العالمي انت عالمي. نتمنى لك طبعا الخير والتوفيق يا مستر حسن، ونخش في التحدي اللي بعده. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كابتن خالد. معانا النهارده مستر الحسن. زي ما احنا شايفين دلوقتي بنعمل التخطي علشان نقدر لما نطلع على الطريق نظبط ان احنا نعرف نطلع من عربية قدامنا او نطلع من حارة لحارة. اتمنى له التوفيق ونخش على التحدي اللي بعده. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كابتن خالد. معانا النهارده مستر الحسن. زي ما احنا شايفين دلوقتي بنعمل الركنة الموازي للرصيف. مستر الحسن طبعا من السودان. طبعا شرفني ونورني معايا في الأكاديمية. وطبعا زي ما احنا شايفين بناخد الكورس من الصفر. خدنا الكورس المبتدئين من الصفر معانا، من اول ميكانيكا وكهرباء ونظري واساسيات السواقه والطلعه، ودخلنا بعد كده في الخط المستقيم، ودخلنا في التخطي. وبعدين بدأنا ان احنا ناخد شويه ملفات. ظبطنا الملفات، بدأنا ان احنا نظبط في الحصه الثالثه النهارده الركنه الموازي للرصيف. وبيعملها طبعا بنطلع من العربيه اللي قدامنا او اللي ورانا بالاقماع عشان ما نخبطش اي عربيه، وفي نفس الوقت العميل يبقى قاعد جوه مطمن ان هو بيقدر يطلع من اي عربيه من غير ما يخاف ان هو يحك العربيه. دلوقتي معانا مستر الحسن مع اكاديميه العالمي لتعليم قياده السيارات. طبعا شعارنا مع العالمي انت عالمي. هيبدا ان هو يظبط زاويته واحده واحده، ويبدا ان هو يدخل ظهر العربيه مع الاقماع بتاعتنا. زي ما احنا شايفين الركنه مش منها ركنه بس، لا، منها علشان تعرف ترجع بظهرك، منها علشان تعرف تظبط زاويه دركسيونك، احود دلوقتي ولا لسه، منها تعرف تبص في مراياتك علشان ما ينفعش تطلع لقدام بس، لازم تطلع لقدام وتظبط كمان لورا. هبدا ان انا اعدي الناحيه الثانيه علشان نبدا نشوف الاقماع بتاعته وراه عامله ازاي، وهل بيبص فيها صح ولا غلط. زي ما احنا شايفين دلوقتي بيبدأ ان هو يرجع واحدة واحدة على الرصيف. وطبعا عينه كويسة في المراية في الناحيتين علشان في الجنب اليمين يقدر يشوف الاقماع اللي وراه، والجنب الشمال يقدر يشوف هل الكاوتش هيخبط في الرصيف ولا لا. زي ما احنا شايفين دلوقتي هيبدأ ان هو يطلع لقدام عشان اكيد الزاوية عنده ورا ضيقة. طبعا لما بيطلع لقدام ما بيطلعش قدام كتير. اول حاجة علشان هو مش شايف الاقماع اللي قدامه، تاني حاجة علشان الزاوية بتاعته ورا ما توسعش مع رصيف. هيبدأ ان هو قدم فعلا قدام، وهيبدأ ان هو يرجع لورا واحدة واحدة. طبعا انا بصور من بره علشان ادي العميل الثقة ان هو الوحيد اللي بيتحكم في العربية، عشان لما ينزل من عربيتي يعرف يركب عربيته فورا، ما يستناش كورس حتى ممارسة بعدين. زي ما احنا شايفين مهما خدت من وقت مش مشكلة، عشان احنا طبعا في البداية، انما اللي يهمني كله الدقة، ان انت تبقى عاملها بدقة عالية، لان اللي يهمني الدقة مش السرعة. طبعا انا قاعد من بره بعد ما اتمرنا عليها كذا مرة بتفرج على النتيجة النهائية
علشان اعرف المستوى اللي هو وصل له، وفي نفس الوقت الفيديو دوت علشان يقدر يشوفه ويعرف لو كان عنده اي اخطاء يقدر ان هو يعرفها، وعشان يعرف المستوى اللي هو وصل له من بعد ما كنا جايين من الصفر. زي ما احنا شايفين دلوقتي هيبدأ ان هو يعدل الدركسيون بتاعه. يطلع لقدام شوية صغيرين ويبقى كده هو ركن الركن. نتمنى له الخير والتوفيق ونخش على التحدي اللي بعده. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كابتن خالد. معانا النهارده مستر الحسن من السودان. طبعا شرفنا في القاهرة مع أكاديمية العالمي لتعليم قيادة السيارات. طبعا شعارنا مع العالمي انت عالمي. زي ما احنا شايفين خلصنا طبعا اختبارات كتير، منها الخط المستقيم، منها التخطي، منها الركنة الموازي، وداخلين دلوقتي في الركنة العمودي. دلوقتي معانا مستر الحسن هيبدأ ان هو يرجع واحدة واحدة. طبعا هو بيرجع لازم مراياته تكون مظبوطة على قد ما يقدر علشان يعرف يبص على الإقماع كويس، علشان يعرف يدخل ظهر عربيته ما بين الإقماع اللي هم بالنسبة لنا عربية في اليمين وعربية في الشمال. طبعا بنستخدم المرايات اكتر برضو مع الطريق مش بس في الركنات، علشان نقدر نستفاد منها ان احنا لما نيجي نطلع على طريق واجي ابص في مرايتي اعرف العربيه اللي ورايا بعيده قد ايه، وعلى اساسه اخد القرار سواء اخش يمين او اخش شمال. زي ما احنا شايفين مستر الحسن بيركز كويس جدا مع زاويه دخول ظهر العربيه مع القمع الاولاني، وطبعا بيرجع فالقمع التاني بالنسبه له ما بيكونش باين قوي، فبيعمل ايه؟ بيدخل بس بزاويه العربيه مع الاقماع، وبعدين بيبدا ان هو يعدل الناحيه التانيه. هيبدا يعدل عشان المرايه التانيه يظهر فيها القمع ده. هنشوف طبعا هيبدا يعمل فيها ايه. وبعدين هيبدأ يرجع وفي نفس الوقت عشان ما يدوس على القمع التاني اللي جنبه. هيرجع طبعا مستقيم، لان لو رجع وهو كاسر بزاوية هيبقى ايه؟ خبط في القمع، فبالتالي بيرجع الحق ده انا القمع اللي ورا مش باين، هعمل ايه؟ محتاج ان انا اطلع قدام واكسر الدركسيون يمين علشان الجنب بتاع العربية اللي جنبي يظهر، او ان القمع اللي ورا اللي احنا حاطينه اللي هو اخر حته في العربيه اللي ورا يظهر معانا. طبعا المفروض العربيه ما تبطلش منه ولا العربيه يعرف يتحكم في فراملها، فانا طبعا واثق فيه وهو واقف قدام العربيه، فبالتالي لان اتقنت تدريبه كويس جدا، مش زي ما انا ببقى قاعد جنب كباتن او جنب ناس وماسكه الدركسيون او كل شويه بندوس فرامل. لا، انا بحب اخلي العميل يتحرك بعربيته لوحده من غير ما يبقى فيه خوف لما يخلص معايا الكورس. زي ما احنا شايفين مستر الحسن قدر ان هو يعملها. طبعا دلوقتي عشان هو بقى عالمي فنتمنى له الخير والتوفيق ونخش على الطريق السريع. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كابتن خالد. معانا النهارده مستر الحسن مع أكاديمية العالمي لتعليم قيادة السيارات، طبعا مع شعارنا مع العالمي انت عالمي. معانا دلوقتي مستر الحسن هيبتدي يقول الريفيو بتاعه. اتفضل من غير ما تبص عادي. والله يا الصراحة الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. الأستاذ خالد نشكره جدا، يعني شغل ممتاز جدا والله الصراحة. يعني استفدت معانا ايه في الكورس بتاعنا؟ والله كله ما شاء الله، التخطي، الركن الموازي، يعني طلعت الكوبري اهو زي ما شايف قدامنا الكوبري زي ما احنا شايفين اهو بنبدا نطلع الكوبري. وايه تاني؟ حاجات كتيرة يعني. كان في اي تقصير مننا سواء في الوقت او في المحتوى؟ الصلاة على النبي ما في ما شاء الله. اكيد يعني سبحانه وتعالى انه يجعل لكم ده في ميزان حسناتكم يا رب. اللهم امين. اتمنى حضرتك التوفيق ان شاء الله ونشوفه بالعربية بتاعتك على الطريق السريع.